قلبكم قلبكم يقبرني يقبرني قلبكم قلبكم. ناطركم بجلسة ال social media night جمعة الجاي. بدي اشوف كل حدا منكم، بدي اشوف كل حدا عم يبعث لي هال tweets. انتم كثير شفتوني واكيد زهقتوا مني، صار انا دوري اشوفكم. Please بدي videos معنويات، مزبوط انا finalist بس عايز كثير معنويات وتشجيع، واكيد لدعمكم. وناطر فيديوهاتكم على الهاشتاج تبعي على تويتر باخر جلسه social media نهار الاحد. Thank you.